السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم ام اسيل ريتاج. اليوم غادي نشارككم الطلبيه اللي غادي نخرج ان شاء الله بحول الله. كما كتشوفوا فيها صابلي كله بريستيج بالزبده spéciale والمعلكه ديال الكركاع. نبداو على بركة الله. بالنسبة للصابلي هنا عندنا chocolat noir، هذا 150 درهم الكيلو، راكم عارفينه، كنخدموا ب la pâte à glacer. هنا عندنا ايضا صابلي Ferrero Rocher، هنا بواحد الحشو خطير جدا، هذا كنخرجوه ب 150 درهم الكيلو. وعندنا هنايا هاد صابلي اللي fourré بال chocolat و enrobé بال chocolat كذلك. هنايا بالنسبة لهاد la pâte d'amande، هنا ممكن انكم ديروا اي مذاق بغيتو، فخرجوا 130 درهم الكيلو. عندنا نفس الشكل اللي شفنا في الاول. عندنا sablé pistache 200 درهم الكيلو، صابلي ديال القهوة بالكركاع. بطبيعة الحال هنايا هذا راه ماشي glaçage وانما شوكولا. هنا خديت chocolat la pâte à glacer بيضة وزدت عليها شوية كحلة وزدت عليها chocolat au lait riche، وحركت مزيان حتى عطاني هاد اللوين هذا. كما كتشوفوا اللون ديال الكراميل، الكاميرا ما عطيش حقه. نفس الصابلي اللي وريتكم هنايا. عندنا هاد الصابلي هذا حتى هاد ال motif خدمته ب la pâte à glacer noire وهاد الحبيبات خلاص. بالنسبة لهاد الشكل هذا 130 درهم الكيلو، وبالنسبة للمعلكه ديال الكركاع 180 درهم الكيلو. كما كتشوفوا هذه هي la commande ديالنا. نتمنى انني نكون فدتكم ولو بالقليل.